الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. سبحان الله. علماء स्टेज पे आ गए. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام. ذلك يوم الخلود. من خشي الرحمن بالغيب ذلك يوم الخلود. لهم ما يشاءون فيها لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. صدق الله.